تسمى لها كتشجع العلم خدمه. التليفون خدم من الدار. تسمى لي الخدمه من داك الشيء تيفتحوا السطح. ولا كيبغي يشوفوا المسائل ديال خوه الفضائح، هادشي كيبغي يشوف. اما داك شوف هما كتمشي شويه كتمشي تجري. حاضر بالنسبة لي حاضر ولا لا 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 يتدخلكم في خصوصية. انتوما خلاو في الشيخة، انتوما خلاو في الشيخة تقولي حكا كان خاص مع خو مع مو مع جداه مع باش تاخذ السيد ما طلعش تبقاو تخلوه تهمشوا تحت تخلوه تمر خليه يبقاو يصافحوا. حتى الموت ما قربش. عصبوني. واحد في فيسبوك الملك ولده فاش مشى للاتهام ديال شي الله وكيصفق، شوفوا الملك يحترم تما الملك راه بحال بحال هو غادي يوقف وقف تحت الشتا، الله بغا تيجي في الشتا تدي التكليخ. حبسوا الشتا. شوف سيد التواضع جاب ديك الشتا جدو الراس شي كبير. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك راه خصك تمشي حفيان. جدو شي حاجه خصك تبغي الارض ديالك. شوف سيدنا الشتا كتصب وتحمل. خاصك هو اللي قاعد الله ويطلع باقي صغير باقي صغير نشد فيه الشتا. فايت 20 عام 2053. ما دخلت صبت عليه الشتا ما يطلع ما عليه. يخسرش. راجل كبير سميتو يقدر يدير ولا واحد صغير تصب الشتا وقع 10 ثاني ما هو. السيمانه الجايه كاينه الشتا. غتبدا من اليوم ايام ولا 4 ايام المراقبه. كاين رقم كاين كاين. بلي انت كلا باغي تاكل. باغي ندير لك بحال الاحمر اللي بغيتي. الا كانت حاجه واش بغيتي ندير بحال نزيدو ما نزيدو شي حاجه نخافو نزيدو، ولكن الكحل غادي يكون اكثر من الابيض. شنو يزعل؟ ديال الدروج ديال درجه صفراء درجه بيضاء. نديرو نجم معايا. اللي بغيتو الازرق غير راه الازرق فرق كبير. ما بغيتش الازرق، قلت لك زعما ديال وحده زرقاء وحده بيضاء. ولكن غدير ما كنت غادي بحال مع الجاج جاب. صافي دير درجه حمراء درجه حمراء اللي بغيتي، ما كاينش مشكل. دير ها هو اللي دخل.